Vous avez cru bien faire. جاب لكم ربي درتو حاجة مليحة. ها يا مجاهد، هبط ربو الواد. لو كان مشي انا اللي نقلع لك السروال بعد، مانيش راجل. شفا مليح على الفيغورة هادي، راهي déjà عندك دروك في les services. ويا شنقريحة l'intérimaire اماراتي، ها يا فريخ malgré ton âge، شفا مليح على الفيغورة هادي. قلت لكم vous ne savez pas à qui vous avez affaire. الا كان جماعه من تاوعنا راهم complices معاكم parce que vous les avez impliqués dans des affaires scabreuses، هذه حاجه واحده اخرى ما يهمش. بصح كاينين رجال. Déjà ضيعنا واحد البارح، الله يرحمه، مرزاق خويا، كان في بلاصه حساسه عندي معاه وعنده معايا وكاع. Bon، مات الله يرحمه. بصح انا نقولها واللي عنده، كي نجبد واحد، surtout انت يا مجاهد ملي كنت في la santé، ها دوك نجبد لك كاع خريبك يا دين امك. نتوما تخربوا. انا بروحي قلت لعبد المجيد، قلت له خطيك، ما تتبعش القايد وما ديرش روحك في les candidatures تاع la présidence، خليهم ياكلوا بعضهم بعض. ما خداش رايي، الله يرحمه، ما خداش رايي. انا قلتها la dernière fois، هذاك خويا وبن عمي. وكذبوا عليكم كي قالوا لكم يا ودي اختاه ماتت. ماشي اختاه اللي ماتت، c'est مرت خاله ليا، بنت عم با، وعندنا نسبه بيناتنا تاني، خادين اختي. هيا دروك غادي خرجنا دروك، ça y est، parce que راح نجم نهضر دروك. Vous m'avez libéré. يا شنقريحه الاماراتي par intérim، يا اللي تبعت القايد، ها رحت شدك الامارات tout juste après le décès تاع القايد، شدك pour les rassurer، حتى ولاو يحكموا فينا، ولاو يهدوا فينا، وتهدر عندنا جيش قوي. يا عندك اختك، عندك اختك، بلا ما نجبد لك على شرفك الاخر. كي انت كي مجاهد ومجاهد، شوف غادي نجبد لك واحد الصوالح غادي تهبل. كي نقول لك تهبل تهبل. واني قص لك déjà معنى، قلت لك يا ودي كاين زوج من الناس رجاله الله يرحمهم، ماتوا على كل حال، ما نجموش نتقوهم دروك، هما اللي سلكوك من tribunal militaire. يا طحان، يا كلب، يا l'assassin، يا ال criminel، يا اللي درت رايك في الخضريه و un peu partout، قتلت ناس، des milliers de morts c'est toi، les disparus c'est toi. انت هو دروك. انا غادي نقولها يعني بكل صراحه، رانا نشوفوا منا ومنا، كاين ناس بزاف اللي دخلوا معايا وقالوا لي خونا رانا معاك نتبعوك. ما تبعونيش انايا، ما تبعونيش انا. كاين خير مني اللي ils sont ماشي يعني ils sont capables de se mettre هكا en avance. انا انسان تاع ميدان، انا تاع لتحت لتحت، انا مانيش تاع اللي نوري روحي وباغي نحكم منصب. Non، انا خاطيني المناصب، خاطيني المناصب. انايا ماشي كيما هاد الفروخه تاع مجاهد وشنقريحه. شنقريحه il était un simple instituteur déjà في l'armée، عشا général. الله ينعبوها l'armée يا سيدي. ونزيدكم حاجه، حاشا المؤسسه العسكريه، je balise، je balise ce que je dis، حاشا المؤسسه العسكريه اللي مازالوا فيها رجاله، malgré حكموا رجاله، des colonels، des généraux، دخلوا ربهم الحبس على جال غير باش يديروا رايهم. هادو اللي مجاهد شنقريحه et compagnie، وكاين même من توعنا اللي خدعونا، ما يشقاش نسميهم. هادو يا يولوا للطريق يا نقعرهم نبدو نسمو فيهم. انا كون جيت ها c'est برك يا حسرة، ما يجي لا الفرخ نتاع بوتفليقه، لا حتى واحد، ما كاش اللي يجي. وغادي نحكي لكم واحد الحكايه هذه صرات لي ليا انا، وكاين الشهود، ولا ما كاين الشهود روحوا للناس اللي غادي نسميهم وسقسوهم. C'était en 76، كنت راقد في بلاصتي، الناس كاع ناضو، كنت راقد انا. كنت في la première compagnie du côté du groupement coiffeur وكاع في قليعه في la caserne. جا ضربني السي بولالا الله يرحمه، كان نعتبره كأب، ضربني وانا راقد. نط دابست معاه كذا منا، وليت في حاجه وقت اخرى. راحوا الناس ساحه العالم باش يروحوا يضربوا القهوه من بعد، وانا هوت لتحت الاستاد. تعقلوا على الحيط هذاك. رسلوا لي l'APM في caserne، يرسلوا لك l'APM. جاوني ب les casques blancs كاع هكذاك. انا تاني رفدت حطبه هكا، قلت لهم يقرب واحد نعطي لدين امه. جا سي وارد الله يرحمه، قال لي مصطفى ولدي هود. قلت له ودي ما نهودش. قال لي هود وانا ندبر راسي. قال لي واش صرا؟ قلت له ودي voilà. قال لي هود هود. ومن بعد رحت، bon، ما شربت لا قهوة لا والو، عشيت في الكلاسه cours de maths مع مدام العرج. حتى جاو عيطوا لي في الكلاسه، قالوا لي روح. داوني البيرو عند ال commandant ادمي، الله يذكره على خير، الله يسمح له، ونعتبره هو تاني كاب، هو من خنشله، نعتبره كاب. قال لي واش هاد المشاكل اللي راك دير فيهم هكا؟ قال لي دوك نلتهى بك. قلت له دوك نشوفوا شكون اللي يلتهى بالاخر، parce que مانيش ما درت والو، ما فطنتش، الله غالب، ça arrive à tout le monde. هكا قال لي هكاك. شا درت انا؟ هوت الكلاسر، رفدت l'appareil photo نتاعي اللي هو نتاع بوا الله يرحمه، un appareil photo تاع صح، ديتها ورحت للدار. ما كنتش نسكن بعيد على الكازيرنا، à peine 80 kilomètres، même pas 60. بدخل الدار لقاني، قال لي اش راك دير هنا انت؟ قلت له راني هنا. قال لي كيفاش راك هنا؟ صحابك وخاوتك راهم يقراو وانت راك قاعد لي هنايا؟ قلت له non، جيت برك، راني عيان شوية عصرني، parce que با كان في المعمعة تاع اللي كانوا حاكمين، زيرني. قلت له هادي voilà voilà شاسراش. Qu'est-ce qu'il a fait؟ Il a pris التليفون وعيط l'académie تاع شرشال باش يهضر مع منصور الشرفاوي اللي هو الولد خالو، كان مع يحياوي. قال له غادي شوفوا شوفوا شوفوا. قال له نتلاقوا على الساعة الفلانية قدام الباب تاع كازرنا تاع مصطفى. هاي وليت عندي كازرنا. المهم لا رحنا لل rendez-vous هذاك، لقينا جماعة مقدمين السلاح وكاع. رحت انا سلمت على منصور، سي ادمي على كل حال راه اب مربي ليا. قال لي والتحيه وين راهي؟ قلت له رانا هنا قضية عائله، ما كاش تحيه، انت نتحي لك، oui، بصح هو ابن عمي. قال له من بعد منصور انتقلاه، قال له وين راه المشكل مع مصطفى؟ قال له باصى روحه مسكين، ولا لا باصى، حشم روحه. قال له يا ودي مصطفى انسان عنده النيف وما يلقلوش الجيش. قال له عاود، سكت كي قال له عاود. قال له انت في الكازرنا عندك ولا انت كمسؤول في الجيش عندك جندي ولا عسكري ولا مانيش عارف وما عندوش النيف، هذا عسكري؟ تسحق واحد اللي ما عندوش النيف؟ Et ça veut tout dire يا جماعه. من تماك بدات، c'était en 76 يا جماعه، من تماك بدا الانحراف في l'armée. وزاد جا الشادلي، y a eu l'éclatement des services de sécurité، كل واحد دا الكوطا نتاعه. انا نعطيكم ما فيهاش، واللي يبغي يشاطرني يتفضل، ولا اللي يبغي يضدني ولا مش عارف يتفضل يتفضل، نجبدو كل شيء. شو راني حاطو يزغد فيكم واحد نقلع له دين امو. بغات فيها prescription ولا ما فيهاش، كي يزغد فيكم واحد نحي له دين امو. ni انت مجاهد ni كدا ni اللي راهم كدا من توعنا وخدعونا، pourtant ils sont bien placés. والله غير نقعد دين امواتكم، وراكم على بالكم يا نتاوعنا اللي راكم بايعينها، راكم على بالكم. انا الشيب من اشبال الثورة ونقعد حتى نموت شيب الاشبال الثوره، وما نموتش غير دفنت ربكم كاع كيما راكم. واللي كيسمعوني قلت ربكم يقولوا لي استغفر الله استغفر مولاك. نهار اللي تعرفوا كلمة واش معنات كلمة رب، ذاك الوقت قولوا لي استغفر الله يا zéro majuscule في الفهامه. رب الخيمة واش ديروا به؟ رب المدرسة ورب كذا، حاسبين نهضر على الله تعالى. ها يا الزيرويات، يا اللي قاع درتو tache كحلة اللي ما كانش كاينه في السبعينات وفي الثمانينات، واللي تديروها مش عارف بالك بلا مول باش تبينوا روحكم زعما تعدين وكاع. ها حاشا صلاح. بصح من اليوم وراني درت un post قبيلة قلت لك وجد روحك يا مجاهد، غادي انا نعرف وين ندقك شنقريحه تاني، نعرف وين ندق دين امو. بغى فيها عمره 84 سنة ولا ما نش، والله ندق دين امو. وشفاو مليح على هذا. Moi, je suis en contact avec des gens اللي راهم يحكموا فيكم، ومشي الامارات اللي يحكموا في الشعب الجزائري الحر. وصباع الازرق، يا تنتمي لخوتك يا راه ما نقولهاش. وهذه نتاع دروك غادي نقولها، لو كان مشي الشعب وقف مع الجيش كراهم كملوا معاكم، parce que ما عندناش une armée, il faut le dire. ما عندناش، عندنا des affairistes, c'est vrai، عندنا matériel وكاع ومنا ومنا، ما عندناش جيش تاع بصح professionnel. ياو c'est fini. هادي دروك تاع جيش شعب خاوه خاوه، c'est terminé. هادو هما زوج كلمات اللي كنت نهضر عليهم ديك خطرات. دروك يا تنضموا للصف يا le CRN مع الياس رحماني. انا الياس رحماني ما بيني وبينه غير الخير، mais c'est le seul اللي راه على صواب. بغيتو تقولوا راه يحوس على الهول ولا هذه حاجه، parce que هما اللي وصلونا. امارات امروا بالقتل تاع عبد المجيد تبون. على بالكم علاش وكيفاش؟ حاجة سهله، حاجة سهله. نهار اللي زعما علنوا باللي يا ودي الامارات والبحرين ولا مش عارف مع اسرائيل داروا كذا، هو il a pris position تاع الشعب الجزائري، même pas sa position. هو قال يا ودي احنا فلسطين ما نسمعوش بها. C'est là la bêtise، هنا راهي la bêtise. L'ennemi نتاع الجزائر, ce n'est pas l'État d'Israël, je le dis franchement, c'est هادوك الفروخه نتاع عباية و transparente. تشوف string يوقف بينك وبين السمش ويجي العباية يحكم، حتى ولاو يهدوا في الجزائر نتاع الشهداء. يا فروخه، يا مجاهد ويا شنقريحه، ما كاش واحد فيكم ولا officiel ولا ministre جاوب قال pour démentir ce qu'il y a eu dans la presse ولا pour dire. واش راك تخلط انت سي محمد؟ تبغي نبعث لك دروك جماعة يجوا يقوموا بكم. Vous êtes 900 000, sur Google vous trouverez 9 millions. كاع c'est des mercenaires, c'est soit le bâtiment, soit le transport وكاع. هما ils ne sont que 900 000, bébés, vieillards, malades وكاع compris. دولة كيما هذه ما تلحقش même pas في la superficie تاع ولاية من ولايات نتاوعنا. ها ما تقصروش علينا، ما تقصروش علينا. دروك بغيتو دروك كي وصلت في l'affaire، parce que كنت قلت له رد بالك غادي يلعبوا بك. نهضر على عبد المجيد، قلت له غادي يلعبوا بك، غادي يلعبوا بك. تا بنته بعثت لي هذه ماناش عارفين وين راه باباك. قال باباك خليها ربي، ما كان لا كورونا لا والو. Je l'ai déjà dit, je l'ai déjà dit. اي دروك يا الشعب الجزائري، الا راك باغي تعيش في عزه وكرامة نتاع الصح، ماشي تاع بوتفليقه الفرخ اللي كل شيء خارج من تحته. ما كاش بومدين قتل فلان، c'est بوتفليقه qui a fait assassiner les كريم هادو كاع الشهداء نتاعنا في الالمان، في مدريد وكاع. C'est lui، هو بومدين خاطيه. شتو ما رئيس يبكي قدام الناس، هذه ما تصراش كاع. بابا بومدين مسكين الله غالب، c'est quelqu'un نعرف الرب حوش نتاعهم ما يلحقش البراكه نتاعي ويحصلوا فيه مسكين. وين وين؟ Avant de terminer، شفتوا انتم رئيس الجمهورية ممنوع عليه يهضر مع l'entourage نتاعه immédiat كيما العائلة نتاعه والفاميليا نتاعه. Tous les messages que j'ai envoyés, surtout les derniers, ils ont été interceptés et ça a donné ça. Intercepté par qui? Par الفرخ نتاع مجاهد السارق. Surtout السرقه، معليش هذه الله يسمح، من كنت تدور هكا في les couloirs تاع l'hôpital عين نعجة وتلعبها وانت zéro majuscule. خلينا من هذه، غادي نجبد لك غير les disparus واللي قتلتهم في الاخضريه et cetera et cetera. يا جماعه، ما عندي ما نزيد، مانيش منرفي ولا انا انسان مؤمن، je ne pratique pas، يعني à part رمضان je ne pratique pas، بصح انا انسان مؤمن، je m'accroche toujours à Dieu et c'est grâce à lui que je suis encore debout. J'ai 64 ans, الحمد لله، مات 91 وكاع باك. ها كي نروح ندير un contrôle médical يقول انت راك فرده صاحبي، et je suis taureau. Je vous salue. ومن بعد غادي كي تخلط، parce que على بالي هاد la vidéo اليوم في الليل غادي تخلطها في المراديه وفي ال ministère de la Défense. حاشا ال ministère de la Défense، parce que كاين رجاله. ماشي نطالب، je donne un ordre، je donne un ordre: تطلقوا خاوتنا اللي راكم حاكمينهم، parce que غبنوكم، parce que ils sont honnêtes يا CRN. و CRN، انا كي نقول كي ندخل في CRN انا نلعب، je suis un avant-centre انايا et gardien en même temps. هو حقهم.